السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم جميعا. هنتكلم النهاردة عن السعال النباحي، يعني سترايدر، يعني الخناق أو الكحة اللي زي النباح. هنسمع صوتها دلوقتي عشان تعرفوا يعني إيه سعال نباحي، كحة شديدة معاها صوت بنسميها كحة نحاسية. طبعا بتيجي للأطفال في أي سن، وبيكون أسبابها كتير جدا. طيب إيه أسباب السعال النباحي أو السترايدر أو الكروب؟ أسبابه ممكن يكون فيروس زي فيروس الإنفلونزا أو الريسبيراتوري سينسيتيال فيروس. مع دور البرد ممكن تحصل الكحة النباحية ديت. ممكن يكون بسبب استنشاق مساحيق في البيت أو حاجات ليها روايح يحصل معاها السعال النباحي. كمان ممكن تكون بسبب تغير في المناخ أو بين الصيف والشتاء مع حبوب اللقاح وكده ممكن يسبب الكحة. الولد ابتلع جسم غريب وقف في حلقه هنا، قشرة لب أو سوداني أو كده يصدر عنه الصوت ده، أو طفل عنده حساسية من أكلات معينة زي البندق واللوز والنتس ديت، فبرضو بعد ما ياكلها يبدأ عنده الصوت السعال او الكحه النحاسيه دي. طيب الام تقلق امتى مع وجود الكحه النحاسيه؟ طبعا لو مصاحبه مع حراره 40 وما بتنزلش، الام تتوجه الى اقرب طبيب. في كحه نحاسيه او سعال نباحي مصاحب بسيلان شديد لافرازات من فم الطفل، سواء في اي سن، لو الموضوع ده حصل برضو لابد من استشارة الطبيب. في صعوبة في التنفس مع وجود الكحة النباحية ديت، الولد مش قادر ياخد نفسه، أو في الأضلاع بتدخل لجوه، أو في صوت شديد في الصدر، أو في توقف للتنفس، الأم فورا بتتوجه إلى أقرب طبيب علشان تاخد الرعاية المطلوب. طيب إيه اللي مطلوب من حضرتك في البيت تعمليه لو طفلك في الشتاء كنت مشغلة دفاية وخرج بره الأوضة في جو فيه شوية هواء بارد، وفجأة لقيتيه بيعمل الصوت اللي هتسمعيه ده؟ معظم الأمهات بتيجي بلاقيها رجليها سايبة وعمالة تعيط وابني بيموت، وبتوتر نفسها وتوتر الطفل معاها، والطفل بيكون بيبكي والخناق أو السترايدر ده زايد. المطلوب من حضرتك بعد ما عرفت المعلومة ديت وسمعت صوت الكحة ديت، نهدي أعصابنا الأول في إسعافات أولية هعملها في البيت قبل ما أخد ابني وأجري، لأن ممكن يكون المشوار بعيد. فأعمل إيه كأم في البيت؟ أول حاجة خالص أهدى، لأن أنا سمعت صوت الكحة وعرفتها، هي ديت الإيه اللي بنسميها كحة نحاسية أو سعال نباحي. هعرض الطفل يا هواء سخن يا هواء بارد. هواء بارد، افتح الفريزر بتاع التلاجة واوقف الطفل قدامه يستنشق الهواء البارد اللي داخل. الهواء البارد ده بيدخل على القصبة الهوائية هنا اللي متورمة وهي اللي عاملة الكحة دي، او كمان بيدخل على الاحبال الصوتية المتورمة، والهواء البارد ده يبدأ شوية بشوية المنطقة تنكمش ويقدر الطفل يتنفس. ده اول حاجة. تاني حاجة، ممكن أدخل ابني الحمام وأشغل المية السخنة وأخلي فيه بخار ستيم في الحمام، وأقعد ابني 10 دقايق أنا وهو طبعا في الحمام يستنشق البخار الدافي ده، بنسميه ستيم. البخار الدافي ده برضه لما بيعدي على القصبة الهوائية بيفك التورم اللي موجود والطفل يقدر ياخد نفسه. تالت حاجة، لو انت خلاص مش قادرة تستحملي انك تقعدي في البيت، بتاخدي ابنك وتنزلي تركبي العربية، حتى لو في الشتاء سواء صيفا او شتاء، افتح الاربع شبابيك بتوع العربية وامشي بالعربية، والهواء الساقع اللي هيدخل لحلق ابنك هيرطب المنطقة دي لحد ما تروحي الى اقرب طبيب. في امهات كتير بيعملوا الطريقة دي في البيت والولد بيرتاح وبيبقى زي الفل، سواء ان هو يشم هواء بارد او الطريقه الامثل انها تدخل بيه الحمام وتقعد في ستيم ويشم البخار، بعدها بتقول لي الصوت بيروح والولد بيهدى وبيبقى زي الفل. لان وارد ان الموضوع ده هيتكرر معانا في الفصل الخريف والشتاء كتير.
فنخلي بالنا من الاسعافات الاوليه الام اللي هتعملها في البيت. طيب حضرتك في برضو ام بتسالني ابني بينام في غرفه لوحده، وهل لما يكون عنده كحه نباحيه او الخناق ده اسيبه ينام لوحده؟ لا طبعا، دايما الخناق او الكحه النباحيه دي بتيجي بالليل للاطفال دايما وبعد ما بيناموا بشويه. فلو جت لابنك وعالجتيها مره، فنحرص ان احنا ننام جنب طفلنا الفتره دي حتى لو طفل كبير، لان ممكن تجيله بالليل وتكوني حضرتك متيقظه عشان تعملي له الاسعافات الاوليه. الطفل اللي عنده كحه نباحيه، لو في تدخين في البيت او لو في اي بخور او عطور مع رائحه نفاذه بيزود الخناق ده بالليل، فنحرص ان ما يكونش فيه تدخين. كمان في ام بتسال ابني اوديه للمدرسه امتى؟ الخناق ده بيستمر من 5 ل6 ايام، وده اقصى درجاته يعني. فنحرص ان احنا ان شاء الله بعد 5 أو 6 ايام ان شاء الله طفلك يروح المدرسه ويكون بصحه وعافيه، والتزمي بالاسعافات الاوليه اللي نعملها في البيت قبل ما نروح نستشير الطبيب. واشوفكم على خير. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.